السلام عليكم الخوت، بخير. تفرجوا لهذا الفيديو مزيان وهذاك الساعة غادي نعلقوا عليه بطريقتنا. وكيقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا. شكرا لكم. هادشي علاش المغاربة كيطلبوا التعليم والصحة. شوف هاد السيد آية قرآنية ردها حديث نبوي. تخلنا عليكم بالله، واش هاد الناس ما خصهمش يقراو من التحضيري باش يميزوا ما بين الاحاديث النبوية وما بين ايات قرآنية؟ المهم كنتمنى اي واحد شاف هذا الفيديو يبارطاجي ويقول لنا الاراء ديالو في التعليق ونشوفوا. والتحيه لكم، الى اللقاء حتى لشي فيديو اخر ان شاء الله عاوتاني.